السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضم وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن تحليل مرض الزهري. أولا، مرض الزهري ده مرض بينتقل من شخص مصاب لشخص سليم عن طريق العلاقة الجنسية. هذا المرض كان منتشر في أوروبا في الماضي، وبعدين انتقل للأمريكتين، وبعدين انتقل إلى جميع أنحاء العالم. هذا المرض طبعا احنا ما كناش نعرف عنه معلومات كتيرة. حصلت تجربة غير أخلاقية في الولايات المتحدة الأمريكية في الماضي. خدوا مجموعة من الزنوج، حوالي 600 شخص، عملوا عليهم تجربة غير أخلاقية، وهي إنهم ما ادوهمش أي علاج خالص، وشافوا التطور الطبيعي بتاع المرض، ولقوا إن هو بيدخل هذا المريض في مراحل: مرحلة أولى، مرحلة تانية، ثم مرحلة كمون، ثم بتظهر المرحلة الثالثة وهي المرحلة الخطيرة. المرحلة الأولى عبارة عن قرحة غير مؤلمة، ودي بتظهر على المكان اللي دخل منه البكتيريا، وممكن تكون الأعضاء الجنسية، ممكن يكون المستقيم، ممكن يكون الفم. بتظهر زي قرحة نسميها شنكر. بتقعد من حوالي 3 أسابيع ل6 أسابيع، وبعدين بتختفي هذه القرحة. حتى لو هي ما أخدتش العلاج بتختفي من تلقاء نفسها. بعد كده بأسابيع أو شهور بتبتدي تظهر المرحلة التانية، وهي عبارة عن أيضا قرح وطفح جلدي. الطفح الجلدي عادة بيبقى موجود في الصدر أو في البطن، وأيضا بيبقى موجود في راحة الكف وفي باطن القدمين. وهذا الطفح الجلدي ما فيش معاه هرش، وفي نفس الوقت بيظهر زي قرح. هذه القرح ملساء، وبتبقى موجودة في بعض الأحيان في الفم، أو في المستقيم، أو في المهبل. وهذه القرح بنسميها كونديلوما لاتا. وأيضا بتظهر بعض الأعراض الأخرى زي الحمى، الإعياء، سقوط الشعر، تورم الغدد الليمفاوية، فقدان الوزن، صداع شديد في الرأس. كل هذه بتظهر مع الطفح الجلدي مع القرح بتاعة الفم أو الشرج. بالنسبة لهذه المرحلة الثانية بتقعد أسابيع، وبعدين بتختفي أيضا ممكن بدون علاج. بعد كده المريض بيدخل في فترة اسمها فترة كمون، لا تظهر عليه أعراض. و50% من فترة الكمون أو بعد المرحلة الثانية دهيت بيدخل في المرحلة الثالثة وهي المرحلة الأخيرة. و50% ما بيمروش بهذه المرحلة الثالثة. لكن المرحلة الثالثة دي هي تعتبر المرحلة الخطيرة. بيحصل فيها نوع من انواع ان الخلايا بتاعه المخ او الجهاز العصبي بتتاثر جدا جدا. بيحصل فيها حاجه زي شبه اورام نتيجه حساسيه شديده الجسم بيعملها، فبتؤدي الى تدمير خلايا المخ والجهاز العصبي. ده بيؤدي الى الجنون. في بعض الاحيان بيصيب النخاع الشوكي، ممكن يؤدي إلى صعوبة في المشي، ممكن أيضا يؤدي إلى أن يحصل عمى أو يحصل فقدان للسمع. كل ده نتيجة المرحلة الثالثة اللي بيمر بيها هذا الشخص. طبعا زي ما قلت لكم هي تجربة غير أخلاقية، وتم اكتشاف هذه التجربة فيما بعد، وأحفاد الناس اللي حصل عليهم التجربة دهيت رفعوا قضايا على الحكومة، وخدوا تعويضات وقبل ما يتحكم فيها. وطلع قانون في الولايات المتحدة الأمريكية يجرم
مثل هذه الابحاث العلميه على البشر، احنا استفدنا من هذا الموضوع ان بعد كده هو بقى في قوانين ونظام ازاي نعمل ابحاث علميه وما نعرضش البشر لمثل هذه الجرائم الاخلاقيه. طبعا احنا زمان كنا بنكتشف المرحله الثالثه دي في لما كنا الاطباء بيدخلوا يشوفوا السيدات اللي جايين من بيوت الدعاره، عايزين يعرفوا هل هي دخلت في المرحله الثالثه ولا لا، بفحص بسيط للنظر. بيشوفوا هل البؤبؤ بتاع العين بيستجيب للضوء ولا لا. لو ما استجابش للضوء ولقيناه مكرمش واستجاب للتركيز على شيء قريب، يعني ابتدى يحصل له استجابة نتيجة التركيز على شيء قريب، ده معناها ان ده البؤبؤ ده اصيب بالمرحلة الثالثة من الزهري. وبنسمي هذه الظاهرة أرجايل روبرتسون. البؤبؤ ده بنسميه أرجايل روبرتسون. طبعا بالنسبة لهذا المرض قل كتير عن زمان، ولكن لازال موجود على مستوى العالم كله. طبعا بالنسبة لهذا المرض زي ما قلت لكم في المرحلة الثالثة احنا ما بنلاقيش الميكروب خالص، يعني هو غير معدي في المرحلة الثالثة، ولكنه معدي في المرحلة الأولى ومعدي جدا في المرحلة الثانية. طبعا احنا اساسا بينتقل عن طريق العلاقة الجنسية وعن طريق القبلات، لانه ممكن ينتقل عن طريق اللعاب. واحنا في هذه الفيديو برضك بنحذر من تقبيل الاطفال عن طريق الفم، لان ممكن ينتقل لهم لو في قرحة في الفم من مريض زهري. طيب بالنسبة لهذا المرض زي ما قلت لكم كمان ممكن يصيب القلب والشرايين في المرحلة الثالثة، ممكن يؤدي إلى أساسا مشاكل في الشريان الأبهر أو الأورطة، ممكن يؤدي إلى مشاكل في الشرايين المغذية للقلب اللي هي الشرايين التاجية. طيب بالنسبة لهذا المرض ازاي احنا بنشخصه؟ اولا احنا بنشخصه بالاعراض بتاعته، بنشوف هل المريض ده في المرحلة الاولى، في المرحلة الثانية، في المرحلة الثالثة، بنكشف على المريض. ايضا بنعمل اختبارات. الاختبارات دي هي بنعمل اختبار اسمه VDRL واختبار الRBR. لو الاختبارات دي طلعت ايجابية ساعتها بنعمل الاختبارات التأكيدية. لو طلع سلبي خلاص يبقى هذا الشخص غير مريض. لو طلع ايجابي بنعمل الاختبارات التأكيدية، وهي TBHA والفلوريسنت تريبونيما انتي بودي ابزوربشن تيست. طيب احنا بنلاقي ان في ناس كتير قوي بيتعمل الاختبارات الابتدائية وتطلع ايجابية، لكن بعد كده لما بنعمل الاختبار التأكيدي بيطلع سلبي. ده بيبقى نتيجة اسباب كتيرة. ممكن يكون السيدة دي حامل، او ممكن يكون في مرض مناعي زي الروماتويد، زي الذئبة الحمراء. في امراض كتيرة ممكن تؤدي الى بعض الاورام، ممكن تؤدي الى هذه الظاهرة. ايضا يعني مش كل الحالات اللي بتطلع ايجابي في المرحلة الابتدائية من الفحص بتطلع ايجابي في المرحلة الثانية التأكيدية. لا، المرحلة الاولى احنا بنعملها لان سعر الفحوصات رخيص، اما التأكيدي ده بيبقى الفحص بتاعه غالي. طيب بالنسبة للعلاج، قبل ما انهي موضوع الفحص لازم يكون مر 3 شهور على مثل هذه العلاقات الجنسية عشان اقدر اقول ان ده قطعي. لكن بتظهر الاجسام المضادة بعد 3 اسابيع، يعني من 3 اسابيع
ل3 شهور بتبتدي تظهر الأجسام المضادة، لكن بعد 3 شهور لو احنا عملنا الاختبارات وطلع سلبي يبقى هذا الشخص ما عندوش زهري. طيب بالنسبة للوقاية، طبعا أهم شيء استخدام الوقي الذكري خصوصا مع الجنس العشوائي، ومهم جدا الابتعاد عن العلاقات الجنسية العشوائية. دي أهم حاجة وقائية بالنسبة لهذا المرض. نلاحظ ان هذا المرض لا ينتقل عن طريق الملامسة العادية، يعني السلام مثلا، الأحضان العادية أو حمامات السباحة أو مثلا علاقات في العمل أو في الدراسة، كل هذه، أو مثلا انك انت تمسك مثلا مقبض باب، هذا لا ينقل المرض، لا ينتقل عن طريق الملابس، لا ينتقل عن طريق أوعية الطعام. كل هذه الوسائل لا تنقل مرض الزهري. اولا بالنسبة للمراحل، ما بين كل مرحلة ومرحلة هذا الشخص او هذا المريض بيبقى شكله طبيعي جدا جدا، لا يشعر بأي شيء. طبعا يجب ان احنا اساسا نشخص هذا المريض قبل ما ينتقل من المرحلة الاولى للمرحلة الثانية للمرحلة الثالثة، لان هو كده داخل على مرحلة وهتحصل فيها مضاعفات وممكن وفاة. فمهم جدا ان احنا لو شكينا في حد ان احنا نعمل له مثل هذه الاختبارات اللي هي اختبارات الزهري. طبعا ممكن يحصل تكرار للإصابة لو هو خد علاج وشفى وبعد كده عمل علاقة جنسية أخرى، ممكن ده يؤدي إلى تكرار الإصابة. طبعا احنا بنكتشف برضك مثل هذه الحالات في تحاليل ما قبل الزواج، والشخص اللي هو خد علاج وشفى طبعا يحق له الزواج عادي، لأنه هو بيبقى خالي من الميكروب طالما خد العلاج المناسب. طبعا اختبار الدم العادي اللي هي صورة الدم العادية ما بتشخصش مرض الزهري، ما نقدرش نعرف اذا كان هذا المريض عنده زهري ولا لا. ايضا مهم جدا بالنسبة للحوامل اللي احنا نعمل اختبار الزهري في ال3 شهور الاولانيين، لان احنا ممكن نكتشف المرض وبالتالي نحمي سواء كان الام او نحمي الجنين من المشاكل اللي ممكن تحصل له. ممكن يحصل إجهاض، ممكن يحصل وفاة الجنين، وممكن يحصل تشوهات في البيبي ما بعد الولادة، ممكن يحصل له عمى، ممكن يحصل له تشنجات، ممكن يحصل له فقدان للسمع. طبعا زي ما قلت لكم الزهري مش مرض بيعود من نفسه، يعني انت اساسا لو عندك زهري لو خدت العلاج خلاص انتهى موضوع المرض هيختفي من جسمك نهائيا والميكروب هيموت، لان ده بكتيريا اسمها تريبونيما باليدم، وهذه البكتيريا هتختفي تماما من جسمك نتيجة العلاج المناسب. لكن هو ما بيظهرش من تلقاء نفسه، يعني بعد العلاج مش هتلاقي المرض يرجع تاني مرة اخرى، لا، الا اذا كنت انت مريت بتجربة اخرى جنسية وتعديت مرة اخرى. طيب مهم جدا ان انت اساسا لو كان عندك هذا المرض هتاخد العلاج، وايضا شريكك برضك ياخد العلاج لان ممكن يعديك مرة اخرى. طيب افرض انك انت عندك هذا المرض واخدت العلاج المناسب، امتى تعود لحياتك الجنسية العادية؟ بعد حوالي اسبوع تقدر تمارس حياتك الجنسية العادية. ممكن تتبرع بالدم بعد 3 شهور من العلاج المناسب ليك. طيب ايه هو العلاج المناسب بالنسبة لمريض الزهري؟ في المرحلة الاولى والمرحلة الثانية بندي بنسلين 2.4 مليون وحدة، اللي هو بنسلين بنزاسين جي، وده شافي من جرعة واحدة. في عند الناس اللي هي اساسا عندها اكتشفنا المرض متأخر، اللي هم بنسميهم في مرحلة الكمون المتأخرة، بندي
3 حقن ايضا 2.4 مليون وحده اللي هو بنزاسين بنسلين جي. كل اسبوع نديله حقنه عضل لمده 3 اسابيع. ده علاج شافي لمرحله الكمون المتاخر. اما في المرحله الثالثه احنا بندي 4 مليون وحده بنسلين مائي وريد كل 4 ساعات لمده اسبوعين، عشان يبقى علاج مناسب للمرحله الثالثه. زي ما قلت لكم بالنسبه للعلاج لازم يكون تحت اشراف اخصائي متخصص في مثل هذه الامراض. احب الفت النظر ان اساسا لو عندك اي استشاره طبيه او عايز ترسل تحاليل او كده، انا هسيب لك في صندوق الوصف رقم الواتساب بتاعنا، وهسيبه لك ايضا في اول تعليق. لو عندك اي استفسار ممكن تراسلنا على الواتساب المذكور. ايضا مهم جدا امتى يحصل ونقول ان ده حصل فشل في علاج هذا المريض. لو لقينا ان هذا المريض لا زالت الاعراض موجودة بعد لما خد العلاج، ولقينا التتر بتاع الفي دي ار ال اعلى من الاول 4 مرات، في هذه الحالة ممكن نقول ان هذا المريض فشل في العلاج. ودي حالات نادرة جدا جدا، بتصل لحوالي 10% فقط من الحالات، يعني 90% بيبقى نجاح للعلاج. مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان هذا المريض لو عنده حساسية للبنسلين بنديله دوكسيسايكلين 100 مللي جرام قرص صباحا ومساء لمدة اسبوعين في المرحلة الاولى والمرحلة الثانية والمرحلة الكامنة الاولية. لكن لو دخل في المرحلة الكمون المتأخرة اللي هي عادة بتبقى بعد حوالي 2 من العلاقة الجنسية، بنديله دوكسيسايكلين لمدة شهر كامل صباحا ومساء 100 مللي جرام لمدة شهر كامل. اما بالنسبة للناس اللي هي عندها حساسية بنسلين بالنسبة للمرحلة الثالثة، ده لازم ياخد بنسلين مائي، وبنعمل له نوع من انواع التأقلم على البنسلين بطريقة معينة، بحيث ان احنا لازم نديله بنسلين مائي وريد، اللي هو على اساس ان هو ده العلاج الشافي للمرحلة الثالثة. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.